اللي تيسير، اللي دايرين به النافذة وتيسيروا به المغرب. خصنا يعني هذا الملك خصنا يعني نبينوا شكون هو. ايوا في البداية قلنا لكم بانه يعني وهذا الشيء يعني انا من بني ملال، من نواحي بني ملال، وعندي علاقة الحداوي احمد الكورونير عنده علاقة بالجنرال الكورونير حمو حسن، هو عمي، وعنده العلاقة يعني قوية بالجنرال حمو يعني امهراق. وهذا يعني لطيفة من العائلة، يعني بنت عم يعني حمو حسن والجنرال حمو، والامهراق زوجوها للحسن، وهي اللي ولدت ليه محمد. وهذا محمد ملي كان صغير وهو كان في pédéraste يعني. وحنا عندنا علاقة بزاف ملي كنت في المغرب قبل ما تكون عندي 17 عام، عندي علاقة كبيرة بمهراق، لان كان الجنرال حمو في مكناس، وكان الجنرال حمو حسن في الرباط، وكنت يعني وكان عمي صديق ديالهم، وعمي الحداوي كان عنده غير 5 د البنات ما عندوش الاولاد، وكنت le seul enfant في العائلة اللي تيديه معاه باش يحكي ليه يعني الاسرار ديال العائلة ديالو. ايوا وكنت نعرف هذه العائلة قبل ما نخرج من المغرب، وملي خرجت من المغرب الجنرال حمو هو اللي جابني حتى لطنجه وخرجني. وهذا الشيء راه كنت قلت لكم في واحد يعني في واحد كنت درتو في les vidéos، وقلت بان الجنرال حمو اللي كان هذيك الساعة préparer le coup d'état وخرجني باش نداوى خارج المغرب، وهو اللي صيفط لفرنسا، وتيتمنى باش يعني ملي ياخذوا ال pouvoir يعني يجي قال لي نجي نديك من باريس. ايوا من تما جلست هنا وما باقيش رجعت للمغرب. ايوا كنعرف هاد المراة، وهاد المراة تجي لباريس يعني، وهي عزيز عليها الشلوح ديالنا، وعزيز عليها ملي تنجلس معاها ونشرب معاها كاس زتاي ونتكلم معاها، هي شوية اللي dépassée. ايوا هي اللي تتحكي لي هذا الشيء اللي تنقول لكم بان ولدها يعني حاشاكم حساس، وبان يعني بان اعتنق اليهودية، وبانه مجوج باليهوديه، وهي اللي تتقول لي هكا يعني، هي اللي يعني من قاع الدار يعني اللي تعطي الاسرار ديال هاد العائلة، ولادها يعني خائن يعني، والحسن خائن ومحمد الخامس خائن، يعني هاد العائلة خصنا نعريوها، ويعني من الداخل تتعرى. يعني دابا الي انا تنعرفها وانا شفتها غير هاد الايامات، هي elle est déconnectée، ولكن في la déconnexion ديالها تقول الحقائق ديال النظام، يعني تتعري النظام وتتعري ولدها وكرها يعني وتتقول لك انا اللي قتلت الحسن، هي تتقول لك انا نكينا ينغان الحسن، نكينا ينغان العدول المغرب، نكينا تنغان قتلاتو قدام ولد يعني ولدها وقدام راجلها. ملي جا يعني تيقول الحسن يعني النديوري تيقول له غدرتوني، لان كانت تتنعس مع 10 سنين والحسن معاها، وتتنعس مع النديوري وما سقش الحسن الخبار، وملي قال لها الشلحه غدرتيني يعني والمديوري جات هذيك الساعة وهي تحيد له ال pile اللي عنده ديال القلب ديالو ال pile يعني، وطيحته، وتما يعني تسمر الحسن. هذا الشيء تتقول هي يعني، وهي غاضبه على واخا كاين المال واخا كاين الخير، يعني معزولة، ما عندهاش اصدقاء، ما عندهاش يعني مغاربة حداها، ملي تتمشي عندها تدخل غير بزز يعني بحال الا في الحبس باش ما تتكلمش، ولكن ملي تنشوفها تتكلم معايا يعني نتكلموا بالشلحه ديالنا، وتنرجعوا يعني تنعرف العائلة ديالها مزيان، تتعرف العائلة ديالي مزيان، وتنتذكروا على يعني على السبعينات على الستينات، يعني كيفاش كانت هي ملي كانت صغيرة، وكيفاش دار الحسن، وكيفاش يعني دابا كلشي تيتعرف.